السلام عليكم، مرحبا بالجميع. الآن في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نطرقوا لتمارين التطبيق هي حول الدول التآلفية والدول الخطية للمستوى الثالث إعدادي. نبدأ على بركة الله. التمرين الأول يقول: لتكن f دالة خطية بحيث f ديال 7 كتساوي ناقص 5. السؤال الأول: أحسب معامل الدالة الخطية f. ثانيا: أحسب f دو x بدلالة x. اول حاجه ملي كنقولوا احسب المعامل ديال الداله الخطيه، يعني خصنا نحسبوا اول حاجه خصنا نعرفوا ان الداله الخطيه تكتب على هذا الشكل هذا: f دو x كتساوي ax. هذه هي الشكل ديال الداله الخطيه. السؤال كيقول لك حدد لي المعامل ديال الداله الخطيه. في الدرس كنا اشرنا على ان كيفاش نحددوا المعامل ديال الداله الخطيه، هو ان كنكتبوا a كيساوي f دو x على x، بحيث هاد x خصو يخالف الصفر. اذا هذا هو العلاقه كيفاش غادي نحددوا معامل ديال الداله الخطيه. نطبقوها دابا. دونك عندنا شنو هنا؟ عندنا f دو 7 كتساوي ناقص 5. نطبقوها بهادي نحددوا f، نديرو a كتساوي f ديال 7 على 7. عندك f ديال x على x، هاد x 7 كيخالف الصفر، دونك كتساوي f د 7 شحال كتساوي f د 7 هي ناقص 5 على حسب المعطيات اللي عندنا كتساوي ناقص 5 على 7. اذا معامل الدالة الخطية هو ناقص 5 على 7 بكل سهولة. دابا غادي نمشيو نحسبو ثانيا السؤال الثاني: احسب f دو x بدلالة x. شنو عندنا؟ خصنا نديرو f دو x كتساوي، كنديرو هاد المعامل ديال الدالة الخطية اللي لقينا في الأول، ها هو هذا ناقص 5 على 7 في x، ها هو بكل سهولة. عندنا f دو x كتساوي ناقص 5 على 7 x. هذا هو السؤال الثاني، جواب السؤال الثاني، هذا هو جواب السؤال الأول. إذا باش نحددو المعامل كنطلقوها بهاد الخاصية هادي، كنديرو f دو x على x بالنسبة للدالة الخطية. بينما في السؤال الثاني خصنا ضروري نكتبو هاد a في x باش نكتبو f دو x بدلالة x. نمرو دابا للتمرين الثالث. التمرين الثاني يقول: في معلم متعامد ممنظم OEG وحدة القياس هي سنتيمتر. ملي كنقول وحدة القياس هي أن OE كتساوي سنتيمتر و OG كتساوي واحد سنتيمتر. يقول السؤال: مثل مبيانيا الدول الخطية التالية. يعني أنا الدول هادو خصنا نمثلوهم مبيانيا في المعلم متعامد ممنظم. عندنا f دو 1، f جوج، f 3، f 4. هنايا كنمثلو المعلم. نبداو بهاد f 1، هادي ديال f 1. f دو 1 x كتساوي جوج x، هاهي هادي هي هادي. اش غنديرو؟ عندنا f دو 1 كتساوي جوج x. مزيان. إلا جينا نديرو واحد الجدول صغير هنا، عفوا، إلا جينا نديرو واحد الجدول هنا صغير، هنا نديرو فيه الصور ديال الأعداد اللي غادي نحسبو. عندنا x، هادي f دو x، دائما f دو 1. هنايا غادي نحسبو f د 0 هي f دو 1، صافي. يكفي نحسبو غير جوج ديال النقاط وصافي. حنا اش غنديرو؟ f دو 0 بشحال؟ هادي تبعو معايا هنا، f دو 0 هي 0. f دو 1 إلا جينا نعوضو هنا x بواحد، واحد في جوج كتعطيك جوج. إذا لقينا جوج نقاط، جوج ديال الإحداثيات.
نجيو نمثلو دابا هاد النقط هادو في هاد المعلم. إذا هنا عندنا واحد جوج ثلاثة ربعة، ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة، واحد جوج ثلاثة ربعة، كذلك ناقص واحد ناقص جوج إلى غير ذلك. دابا غادي نمشيو نشوفو هاد، عندنا إكس يساوي صفر ها هو، و إف دو إكس يساوي صفر كذلك، ها هي عندنا نقطة وحدة. نمشيو للنقطة الثانية، إكس يساوي واحد ها هو، إكس إف دو إكس يساوي جوج ها هي. دونك غادي نشوفو التقاطع ديال هذا ديال إكس مع إف دو إكس، التقاطع ديالهم هو هذا. مزيان، ملي كنشوفو هاد جوج، ملي كنشوفو هاد التقاطع كنديرو هاد النقطة هادي، هادي الإحداثيات ديالها هي أ ديال واحد جوج، هادي الإحداثيات ديالها صفر صفر. إذا شنو غنكتبو، شنو غنديرو دابا؟ غادي نجيبو المسطرة وغادي نسطرو المبيان ديالنا، هذا هو، هادي هي الدالة الخطية، تمثيل مبيان ديال الدالة الخطية إف دو واحد، هادي سي إف واحد. نمشيو دابا ل إف دو جوج، إف جوج هادي نفس الخدمة اللي غادي نديرو دابا. غادي نشدو نديرو واحد الجدول صغير. أول حاجة ملي كتقول يمكن نعطيكم شي واحد ديرو شي مبيان، دائما ديرو هاد الجدول هذا، الجدول كينفع. إكس هنا إف جوج إكس، كنحسبو الصور، كنحسبو هاد الجدول كيحسب لينا الصور، نكتفيو غير بجوج نقاط حيتاش مستقيم يمر من نقطتين. إذا عندنا ناقص ثلاثة إكس، ملي غنجي نعوضو بالصفر نمشيو دائما بالنقاط اللي ساهلين عندنا. نبداو بالصفر، صفر في إكس هاهي، صفر في إكس عفوا صفر في ثلاثة ناقص ثلاثة هي صفر، ناخدو واحد، واحد في ناقص ثلاثة هي ناقص ثلاثة. مزيان، دابا لقينا جوج نقاط، نجيو نمثلو هاد، عندنا هادي سنتيمتر، جوج ثلاثة ربعة، ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة ناقص ربعة، كذلك. دابا اش غنديرو؟ نرسمو الإحداثيات ديال النقاط. عندنا صفر وصفر، ها هي واحد النقطة، التقاطع ديال واحد وناقص ثلاثة، ها هي واحد، فين هي ناقص ثلاثة في هاد المعلم هذا، هي واحد ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة. مزيان، هي هادي، دونك هي هنا، دونك التقاطع ديال هاد ناقص واحد مع ناقص ثلاثة هنا، دونك هادي هي الإحداثيات ديالها أ ديال واحد ناقص ثلاثة، وهادي الإحداثية ديال بي صفر صفر. كنرسمو المعلم ديالنا، كنرسمو الإحداثيات ديالنا. المعلم عندنا هاد جوج نقاط، هذا هو الشكل اللي عندنا. ضروري تكون عندنا هاد، يعني عندنا جوج نقاط كيمر منهم المستقيم، يكفي نرسمو غير جوج ديال النقاط وصافي. نمشيو للثالثة. الثالثة شنو كتقول؟ الثالثة كتقولك 1.5 في إكس. نمرو للثالثة اللي كتقول إف دو إكس، إف دو إكس كتساوي 1.5 إكس. نمشيو لهنا نديرو دائما داك الجدول، دائما الجدول ضروري خصو يكون هنايا إكس، هنايا إف دو إكس. قلنا إف دو إكس كتساوي 1.5 إكس، غادي نجيو نعوضو هنايا بالصفر، الصفر هنايا. إذا 1.5 في صفر شحال هي؟ صفر. ناخدو واحد، واحد في 1.5 هي 1.5. مزيان، دونك عندنا هاد جوج نقاط هادو، غنجيو نمثلوهم دابا، نجيو نمثلو هاد النقاط اللي عندنا. عندنا صفر صفر هي صفر، ها هي صفر صفر هي هادي. عندنا واحد وفي 1.5، إذا إكس عندك واحد، وفي الإف دو إكس عندك 1.5 هي هادي، هي هادي واحد، هادي 1.5. مزيان، كنديرو عندنا الإسقاط ديالنا، كنشوفو هنايا، شوف التقاطع ديال هاد النقاط، كنرسمو المستقيم ديالنا. علاش دالة خطية؟ إلا جيتو تلاحظوا أن الدالة الخطية دائما كتمر من أصل المعلم،
دائما كتمر من أصل المعنى. دونك هادي هي الدالة الخطية اف، سي اف 3. نمشيو دابا سي اف 4. شنو كتقول سي اف 4؟ هي هادي عفوا هادي 4. عندك اف 4 كتساوي ناقص 3 على جوج اكس، ناقص 3 على جوج اكس. اش غنديرو؟ دائما ملي كتشوفو شي دالة باش نرسموها خصكم ديرو الجدول. هذا هو الجدول اللي عندنا. دائما الدالة الخطية باش ترسموها تبداو بالصفر، بداو بالصفر. حنا عندنا صفر، ها هو صفر اكس، صفر في 3 ناقص 3 على جوج هي صفر. ناخدو واحد ديال اكس، إلا ضربناه في ناقص 3 على جوج كتبقى هو نفس العدد، ناقص 3 على جوج. غادي نرسمو هداك الشكل اللي عندنا. هنايا 1 2 3، 1 2 3، 1 2 3، 1 2 3. دونك هادو هما المعلم اللي عندنا صفر صفر هي هاد النقطة. عندك واحد وناقص واحد على جوج، ناقص واحد على جوج هي ناقص 3 على جوج كتساوي شحال؟ هي ناقص 1.5. ناقص 1.5. إذا عندنا هاد النقطة. غادي نمشيو للنقطة الثانية. عندنا واحد وناقص 3 على جوج شحال؟ عندك هنايا واحد، ها هي واحد ناقص 3 على جوج. فين تجي هنا؟ هادي هي ناقص 1.5 هي ناقص 3 على جوج. مزيان. دونك نشوفو التقاطع ديالهم. كنديرو هنا كنرسمو الميبيان ديالنا. هذا هو المستقيم ديال سي اف 4. هادو هما الإحداثيات، هادو هما الأشكال ديال الدوال الخطية. نمرو دابا للتمرين الثالث. التمرين الثالث ديال الدالة التآلفية. التمرين الثالث يقول: لتكن اف الدالة التآلفية المعرفة بما يلي. التميم الجدول التالي، حيتاش عندنا اف دو اكس. إلا تلاحظوا هنا عندنا اف دو اكس كتساوي جوج اكس ناقص 7، يعني دالة تآلفية. دابا عندنا غادي نشوفو التميم الجدول التالي. غادي نتمو هاد الجدول التالي ديال عندنا العدد اكس اللي عندنا هنايا صورة اكس بواسطة اف، يعني غادي نحسبو الصور ديال هاد الأعداد اللي عندنا هنا بكل سهولة. ملي كنقولو نحسبو الصور شنو كنديرو؟ عندنا اف دو اكس كتساوي جوج اكس ناقص 7. غادي نجيو نعوضو هاد اكس هاد اكس اللي عندنا هنا. اف ديال مثلا ناقص 3 كتساوي جوج في ناقص 3 ناقص 7. دونك هاد الاكس اللي كتشوفوه هنا هو هذا. دونك كنجيو كنعوضو هنايا، كنعوضو في هاد الدالة التآلفية وصافي. إذا مشا كتساوي جوج ناقص 3 هي ناقص 6 ناقص 7 مشا كتساوي ناقص 6 ناقص 7 هي ناقص 13. إذا هنا كنكتبو ناقص 13. دونك هذه هي الصورات ديال العدد ناقص 3 بواسطة اف. نمشيو دابا ناقص 0.5. ناقص 0.5 هي ناقص 1 على جوج. ناقص 0.5 تساوي ناقص 1 على جوج. مزيان. دونك هادي نعوضو نحسبو ليها الصورة ديالها. دونك هي اف ديال ناقص 1 على جوج كتساوي جوج في ناقص 1 على جوج ناقص 7. مزيان. دونك غنختزلو بهاد الجوج كتبقى ناقص 1 ناقص 7 هي ناقص 8. مزيان. دونك هادي ناقص 8. مزيان. دابا نمشيو نشوفو الصورة ديال 2.5. 2.5 شنو هي؟ هي 5 على جوج. من الأحسن نكتبوهم على شكل كسور. 5 على جوج
اف ديال 5 على 2 كتساوي 2 في 5 على 2 مزيان ناقص 7. إذا نختزلو بجوج باش كتبقى 5 ناقص 7 كتساوي ناقص 2. إذا هنا نكتبو ناقص 2. دابا نمشيو عند 6. اف د 6 باش كتساوي 2 في 6 ناقص 7. إذا عندنا هنا 12 ناقص 7. إذا عندنا 12 ناقص 7 هي 5. 5 هي خارج ديال الصورة ديال 6. 5 نكتبو هنا 5. إذا هنا باش كنحسبو الصور ديال العدد كنجيو كنعوضو غير هنا إكس بالصورة فقط. كنقولو مثلا احسب صورة العدد ناقص 3 ولا 2 ولا 4 كنجيو كنعوضو هنا فقط ب3 وكنحسبوه. هذا هو الحل ديال التمرين الثالث. دابا نمرو للتمرين الرابع. التمرين الرابع والأخير. التمرين الرابع يقول لتكن اف الدالة التآلفية المعرفة بما يلي. اف دو اكس كتساوي ناقص 3 اكس زائد 8. دونك هذه دالة تآلفية. فما تلقاو على هذا الشكل هذه هي دالة تآلفية. أولا احسب اف د 1. اف جوج 0 اف ناقص 3 اف ديال 1 على 3. ملي كنقولو احسب يعني كنحسبو الصور ديال الأعداد اللي عندنا هنا. واحسب العدد الذي صورته ب اف هي ناقص 7. نمرو نحلو سؤال بسؤال. دونك عندنا نحسبو نكتبو اف ديال اف د 1 شحال كتساوي اف د 1. اف د 1 كنجيو كنعوضو هنا ناقص 3 في ناقص 1 زائد 8 شحال كتساوي ناقص في ناقص هي زائد 3 زائد 8 كتساوي 11. دونك هادي 11 هاهي اف ديال 1 كتساوي 11 هاهي اف ديال 1 كتساوي 11. دابا نمشيو اف د جوج. اف جوج مشى كتساوي كنجيو غير كنعوضو كنحسبو غير الصور وصافي. كتساوي ناقص 3 في 2 زائد 8. إذا هادي مشى كتساوي ناقص 3 في جوج هي ناقص 6 زائد 8. إذا هادي مشى كتساوي زائد جوج. دونك هادي هي اف ديال جوج. هادي هي الصورة ديال جوج وهادي الصورة ديال 1. نمشيو دابا للصورة ديال 0. اف د 0 مشى كتساوي ناقص 3 في 0 زائد 8 كتساوي ناقص 3 في 0 هي 0 زائد 8. إذا كتساوي 8. اف د 0 كتساوي 8. مزيان. اف ديال ناقص 3 عندنا اف ديال ناقص 3 شحال كتساوي هي ناقص 3 اللي عندنا المعامل ديالها في الصورة ديك ناقص 3 بين قوسين باش كنديرو بين قوسين باش ما تخلطليناش مع هاد في وهاد ناقص زائد 8 كتساوي هنا ناقص 3 في ناقص 3 ناقص في ناقص هي زائد و 3 في 3 هي 9 زائد 8 كتساوي 9 زائد 8 بشحال هي 17. مزيان. دونك اف دو ناقص 3 الصورة ديالها هي 17. وأخيرا بقات لينا اف ديال 1 على 3. اف 1 على 3 كتساوي ناقص 3 في 1 على 3. 1 على 3 شحال كتساوي ناقص 3 في 1 على 3 زائد 8 شحال كتساوي كنختزلو 3 ها هي مزيان اختزلنا وعندنا ناقص 1 في 1 هي ناقص 1 زائد 8. دونك بشحال كتبقى 7 زائد 7. دونك اف ديال 1 على 3 تساوي 7. مزيان. دونك سالينا السؤال الأول. دابا نمرو للسؤال الثاني.
السؤال الثاني ماذا يقول؟ احسب العدد الذي صورته بإف هي ناقص 7. دابا العكس، دابا كنمشيو نحسبو الصورة. دابا غادي نمشيو نحسبو العدد الذي صورته ناقص 7. شنو غنديرو؟ غنحلو المعادلة بالدرجة الأولى. السؤال الثاني يقول غادي نمشي نديرو اف دو اكس كتساوي ناقص 3 اكس زائد 8. شحال كتساوي؟ كتساوي شنو؟ كتساوي ناقص 7. إذا شنو غنديرو ناقص 3 اكس زائد 8 كتساوي ناقص 7. كنحلو المعادلة، يعني كنقلبو على هاد اكس هذا في بشحال هو، بشحال خصو يكون. إذا ناقص 3 اكس كتساوي ناقص 7 ناقص 8. إذا ناقص 3 اكس شحال كتساوي؟ إذا ناقص 7 ناقص 8 هي ناقص 15. مزيان. إذا عندنا ناقص هنا وناقص هنا، كنحيدوه هاد ناقص، ولا كنضربو في ناقص، كنضربو هنا في ناقص وهنا في ناقص، يعني كتولي لك 3 اكس كتساوي 15. وباش نحلو هاد المعادلة كنديرو اكس كتساوي 15 على 3 اللي هي اكس كيساوي شحال؟ مزيان، هي 5. هي 5. إذا إكس كيساوي 5. هذاك هو العدد الذي صورته إف هي ناقص 7. إذا هذا هو الجواب ديال التمرين الرابع. هذا هو الجواب ديال التمرين الرابع. وهنا كتسالى التمارين التطبيقية ديال الدالة الخطية والدالة التألفية. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا، و ان شاء الله يكون خير. من هنا لقدام نبقاو نديرو فيديوهات حول التمارين التطبيقيه، وما تنساوش تدعمونا بالاشتراك باش كل جديد ان شاء الله للتشجيع. وشكرا لكم.